المسلسل ده مسخره. اه والله يا حاج، مهما اتفرجت على المسلسل ده برضه بضحك. بقول لك ايه، ما تطلب لنا بقى حاجه نفطرها عشان انا جعان جدا. هتقول حاجه صح، فين الحاجه اللي انا كنت جايبها تتسقع؟ صح، دي في التلاجة، دي زمانها تلجت. اصبروا اروح اجيبها. هو ايه ده يا بابا؟ هتعرفوا دلوقتي. يلا بينا. ايه ده بقى؟ ده بقى طبق الحلويات بقى اللي بيرطب بقى. ايه؟ ايوه بقى. يا عيني على الحلويات. اديلي بالحلويات. يا لهوي، انا مش مصدقه. كان وحشني. الله على الجمال. الله. مش بيتشبع منه. الشوية الصغيرين اللي في الطبق دول 10 وحدات دول ب 50 جنيه. ايه؟ بخمسة؟ ليه؟ دي يا ابني ب 5 جنيه عشان جايبها من منطقة شعبية بالعافية. الواد اللي واقف على الكومباوند بره على اول دي؟ ده انا كنت بجيبها بنص جنيه ويوم ما زادت بقت بجنيه. خلاص بقى يا ابني، بقى الدنيا اتغيرت بقى والحاجة عمالة بتغلى بقى. والناس هتعمل ايه برضه؟ خلي بالك يا ولاد النصابة. يلا رزقهم برضه. رزقهم ايه؟ ده كده نصبهم. تفكر زيي؟ جاية منك؟ يلا بينا، بس ازاي؟ ما تقلقش، مفيش غيره اللي هيخلص لنا الحوار ده وهيسلك فيه. يبقى يلا. حوار ايه ده؟ لا ده حوار كده يا حاج. المهم بس انا عايزك في حوار. بكره هناخد حاجه ايه دي؟ هنعمل بقى فيها حاجه وخلاص بقى. ايوه حاجه ايه يعني؟ حوار في دماغنا كده بس ينجح الاول. انا مش مستريحه لكم. يلا ها، مش مستريحه لكم. خلاص يا حاجه سيبيهم يا حاج، يعملوا اللي يعملوه. يلا اطلع انام بقى. تصبحوا على خير. خدني معاك يا حاج. وانا كمان هطلع انام. طب ايه بقى؟ واحنا مش يلا؟ ارفع تليفونك بقى. قشطه. انا كده جاهز. بقول لك ايه، انت متاكد ان الواد ده جاي؟ يا عم اهدى بقى، طالما قال هيتصرف يبقى هو هيتصرف. ابو حلاوه التين. شفت؟ مش قلت لك؟ عيب عليك. خش يا زميلي. ايوه بقى، انزل بقى. فرافير. فرفور انت وهو. ما انتوا لو لمستوها كده زي كده بالظبط. موافقين. ايه بقى، توكلنا على الله. يلا بينا. ايه ده يا حاج؟ حلاوه تين يا حاج، ما تيجي تدوق كده وتقول لنا ايه رايك؟ يا ولاد الايه، دوقني كده اهو. تعالى يا حاج، خد كده يا حاج وقول بسم الله كده. وريني. لا عسل. وبص بقى جايبين بقى اطعمه بقى. انا همسك بقى الاطعمه، احط بقى على التين بقى اطعمه. انا احب الدماغ الشغاله. اهدي دماغ شغاله. حبيبي يا حاج، طب ما تيجي تخش معانا؟ لا اخش فين، انا مش فاضي. ده انا كان ورايا شغل في المصنع لما هدني. صدقت خدت النهارده. حبيبي يا حاج، لو غيرت رايك وبقى تعالى بقى. ها ايوه بقى، خش عليا. ايوه بقى، يلا بينا نجرب احنا ايه قبل ما ندوق الناس. ولا ماشي جاي لك واقف ايدي. خش يا مصطفى. اخويا عامل ايه يا صاحبي؟ كله تمام زي الفل. ايه الشغل؟ عملوا يا زميلي يا عسل يا حلو. تعالى رزة. حبيبي يا زميلي، عامل ايه؟ الحمد لله. عامل ايه يا عم؟ ايه ده عشان النظافه وكده يا عم؟ اقعد ساكت يا عم. انت دوت اللي عندي ده الترند، ده الجديد، ده فليفر يا زميلي. الله، طب ما جامد ده معلم، ما قلتليش عليه ليه تدوقني كده؟ يا عم عناية، هات واحدة اهو. بقول لك يا بولو ايه؟ اديله واحده شوكولاته. ماشي، خد شوكولاتة يا عم. وريني يا عيني يا عيني. ايه ده؟ دوق بقى الدلع بقى. بص بقى يا زميلي، اه اديني بقى اي حاجه غير الفراوله. ماشي، في عندك شوكولاتة وتوت يعني ايه؟ طب تمام، ولا رزه. خد انت بقى طبق كده عندك، وانت بقى معلم باسم طبق أيوة. كده جميل فيه. بص بقى، انا عايزك تعملي طبق ماشي فيه عصره مثلا. ماشي. وبقى ايه، كل اتنين بفليب.
سلفني بقى. مية بقى. أو بس ايه، خد بقى قفل ده بقى الرز ده بقى. هات. الصلاة على النبي، الصلاة على النبي. هات يمسك يا عم الطبق بتاعك اهو. معايا بقى، ده بينزل في قلبي هنا. حبيبي يا زميلي كده الحساب كام بقى؟ يا عم تخلي بقى يا عم. لا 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 لا، قول لي بس. ماشي يا زميلي. هات حاجة بقى يا زميلي. يلا سلام. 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 هو ده الشغل. ايوه كده يا رجاله، دلعوني كده، حسوني بالتعب ده. انا الشوك بص فشخ. لا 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 يا زميلي، الشغل ده يا زميلي. الله اخاف فرشه تيني يا عم، يعني الحلو كله. طب ايه بقى يا زميلي؟ مش هندوق؟ عينيا يا عم، يا سلام. ومن الطازه كمان. طازة؟ عيب بقى يا زميلي، بقول لك اطيس حاجه. اموت انا في اطيس حاجة دي يا زميلي، اديني بقى. عيب بقى يا زميلي، بقول لك كلها اطياز هنا. خد يا زميلي، دوق قول لي رايك. هات يا زميلي. الله يا زميلي، الحقني. يا سلام. انا يا زميلي انت تؤمر. خد دوق دي كمان. انا كده يا زميلي بقى، دلعني دلعني، اديني كده الحاجات اللي بترطب على القلب دي. دوق. اخويا يا عم، اخويا اللي مروق عليا والله العظيم. امسك بقى دي بقى طازه. يا زميلي ما اقدرش، انا بص خلاص كومبليت يا زميلي. يا زميلي مالك يا زميلي، انت كلت لك بتاع 20 واحده بس لحد دلوقتي يا عم. يا نهار ازرق، لا ده حلو كده قوي يا زميلي. هركب انا بقى الاستئذان، هطير. خد هنا يا زميلي. راح فين الفلوس؟ فين؟ صحيح كده كام يا زميلي؟ بص يا زميلي، انت خدت 20 واحده، خلي بالك هناك بيبقى 7.5 بس عشان انت. بس كده يا زميلي، مش خساره فيك، مش خساره يا زميلي في التين اللي اطيس حاجه في. هات يا زميلي. يلا بالسلامه انت. ماشي يا زميلي، يلا سلام. خد يا باشا، بعت بدول. ماشي شغالين ولسه يلا، ولسه هتلعب. قرب. طب ايه وبعدين؟ طب وبعدين هو في ايه؟ ما انت عارف يا مان، انا حاسس مره واحده كانت. ايه ده؟ العيال ايه ده يا هو؟ مالكوا في ايه؟ زي ما انت شايف كده يا حاج، ما بعناش غير لزبونين ثلاثه، وزي ما احنا واقفين على كده عشان انتوا اغبياء. التين ده ليه بيعه معينه، ما احنا بنبيع زي الناس عادي يا حاج. يا بروح بس تنايل كده جنبه كده، وقطع لي كده واتفرجوا البيع بيبقى عامل ازاي. ماشي تعال، انا عايزكوا تلحقوا عليا بس. انا عايزكوا بقى تتفرجوا البيع عادي يعني يا حاج. انت هتعمل ايه زي اللي احنا بنعمله يعني؟ بيع عادي يعني، مش قصه. بكلم اغبياء، انا بكلم اغبياء. اتفرجوا بقى. السلام عليكم. تيم بكام؟ اتفرجوا بقى. موجود يا باشا، الواحده ب7.5. حلو، محتاجة 10 بقى. عينيا يا باشا، بس تعالى الاول 5 جنبي كده محتاجك. تعالى يا باشا، مش تدوق الاول البضاعه؟ ممكن ما الحق يلا. ده الراجل لحد دلوقتي هو واقف مع واكل 10 غير ال10 اللي طالبهم يا زميلي عادي. ايوه صح يلا، تصدق. طب قطع عشان نلحق نديله، عشان شكله ايه قرب يخلص الكميه. ايوه تمام يا باشا. طب يا باشا انت وقفت ليه يا باشا؟ انت لازم تدوق يا باشا، لازم تدوق كده وتحس كده. قطع يا زميلي قطع. ده ابوك الصلاة على النبي ايه؟ يلا شكله خارب. يلا ابوك ده شكله باين، ده شكله طلع هو صح واحنا مش فاهمين. واحده شوكولاته يا باشا. ماشي اتفضل يا باشا، اتفضل يا باشا. خلاص بقى يا باشا ودي بس، ما فيش حد واخد باله هنا. الباشا شكله خاطب صح كده؟ يلا يا باشا ود. لا كفايه بقى. ايه يا عم كده؟ طبق عناية يا ابن اللعيبه. اللهم صل على النبي، ده بيعمل لهم الطبق كمان. ده احنا طلعنا على البايظ خالص. ده بابا خلص كل حاجه، بس نتكلم الصراحه. ده اهم حاجه طبعا. الطبق ده اهم يا باشا. الطبق كل واحد موجود يا باشا. حبيبي ايه الحلاوه دي؟ حبيبي يا ايه الحلاوه دي؟ هو في ايه؟ ما خلاص يلا. ماشي يا حاج ماشي. ماشي. ايه يا عم
الحلاوه والجمال ده كلها؟ جاي لك اهو. ابو مصطفى تعالى حبيبي تعالى. بقول لكم يا عيال، انتوا لو معاكم حاجه تانية هاتوها كلكم. بس بيقولوا الحوار ده خلصت لكم الحاجات دي كلها. يا حاج ايه يا حاج؟ عامل ايه يا حاج؟ الحمد لله. انت عامل ايه؟ وحشني. شايف اللي انا شايفه ده؟ الراجل خلص الطبق يالا. يمسك بقى الحته دي بقى يا حاج. لا خلاص مش يا حاج قادر. ده يا حاج. يا حاج ده انا اكلت انا ولعب. يا عم اتلهي انت. شغل عالي يا حاج بقى. يمسك كده يا حاج. الله ينور عليك يا حاج. وروني بقى الفلوس اللي معاك كده كلها كده عشان نجمع كله بقى. قال يا حاج انا بعت ب 150 لان انا ماليش دعوه بالبيع، بس دي ناس كده. وريني يا. لا حلو حلو. على اللي معايا دول. اللهم صل على النبي. بلاش ايشها مربوحه وشغاله معانا اهي. نتكلم بقى في الحق بقى ابوك. وايه كمان يا عم؟ يلا نتكلم في الصراحه. الحاج تعب معانا يعني، لولا ما كناش هنبيع اصلا. امسك كده يلا. دول كده دول حق الحاجه. هات يا حاج. ماشي. دول حق الحاجه على جنب اهم. امسك كده يا باسم. امسك دول. وانت يا بولز امسك دول كده. ايه دول؟ وانت يا عم خد دول. ده ايه ده يا حاج؟ طب انا كده معايا 500 وهو معاه 500 كده. دول بقى حلال انا بقى. ايه؟ ايوه حلال انا. لولايا ما كنتش هبيع الكميه كلها اصلا. بس كده انا اصبح مش عيب يا ابني لما تقول لحد ده ابوك اللي هو نصاب. طب بذمتكم ما خدتوش درس النهارده اللي انتوا عارفين؟ طب لا مؤاخذه بقى يا زميلي عشان هي ما بيديهاش بقى. تمام؟ انا كده عملت الصح. حقك. خش اعمل اللي انت عايزه. يلا يا حاج ده زبون وراك اهو. شوفوا كده. زبون فين يلا ده؟ انتش واجري يا ده ورا. لا الفلوس دي بقى حلالنا احنا بقى. اجري يلا حلاوتك يا ولاد ايه؟ انا ماليش دعوه. انا تمام. انا دول حلوين. حلو. هوب رشعت في التوته في النص. يلا ايه ده؟ في ايه؟ يلا قوم اجري. شكلي مش هشخ تاني يا زميلي. يخرب بيتك. طب يا ابني بس محتاجها بس. محتاجها. لا مؤاخذة بقى حبيبي. لا مؤاخذة. لا مؤاخذتك معاك يا حاج. كده كده ما بقتش نافعة تاني. تروح على فين؟ خد دي من بابا. نشلت يا حاج. اللهم صل على النبي. دست عكس. جربيو على طول على البتاع. مؤاخذة بقى حبيبي بقى. مؤاخذة بقى.